السلام عليكم يا بعد امي المتتبعات حسين المعتز والي يا بعد قلبي وعلي معتزي عايف اللطلطه، ذني كلن عايفين، بس عمي دوم نجيب لكم فضايح فضايح، يعني فضايح كلش. شوفوهم يا بعد عمري، خل لكم بعد عمري ينيجون بهذا حمود الشيخ ابن الموصل، ما ادري كبير الموصل، وين اكو كبير بالموصل؟ ابن الحدث وين صار كبير؟ والعباس هذا حدث وداعت امي. شوفوا يا بعد عمر سمو. انا مكفرهم بعد. خليني والله مكفرهم. لا تجيب لي انا مكفرهم بعد. خليني وين خاطيك؟ خليني نيتك. تدلل. الله يدلل. يا بعد قلبي يا اخو، سمعت صوته، هو هذا الحدث ابن الحدث. بعد انا شنقلت وياه هواي، بس هسه يا بعد دقات قلبي كهرباء ماكو. هذا حمود شبير الموصل، ما ادري شنو هاي، حاط هاي الصورة شوفوها. اسمه خالد. الحيوانات كل ما يخضعون يغيرون الصورة، ابن الزمان اثبت على صورة لا اقتل موتاك بالنار، كل ما تخضعون تغيرون صورتكم، على اساس مو انتم حسابات تنزل، امشي لا اقتل موتاك بالنار. بعد قلبي شوفوا نجيكم من هنا ماخذ screen الهاية، لان اني من فتح التصوير من كملت، يعني من هوارة طفر ابن الحدث خليته بس يشاهد تصوير، يشهد يا بعد عمري طقت قلب الحب، وانا التصوير يشهد من طق قلب الحب على ذني. شوفوا يا بعد عمري، يعني شوفون هنا قام يكتبون بيها، شوف يا اخي ال screen، شوفوا يا بعد عمري. وهاي حمل اتو كتيل هذا الفرخ ابن الفرخ الحدث ابن الحدث حب علي طب شاو القائد كيان حسين ابن النجف بعلي، يرحب بكم طبشا عن شاو.